مشاهدينا ما تخلوناش نرفعوا سقف طموحاتنا بعد البروبوزلز الرائعين اللي شفناهم توا معانا من سيلبرتي بوليس لميموريز مع فلاش باك. في ميموريز معانا اول فيديو كليب في مسيرة الفنان مروان خوري اللي تم تصويره سنة 2002 بعنوان يا شو. مروان خوري في اغنية يا شو حنطلعوا نسمعوها مع بعض من بعدها.